دينار من عند النحاس ود النحاس. قال ما جيت ورميت كان على ببوشة شهرة جبلة، وفي الأصل على زون تربك الراس. تربك على راسك واحد كيفاه بركته ليه لا؟ هذا زايد المحروم محروم حتى تعلق المشموم. هذوما فلوس حنينات مش حسحاس. فين؟ ها؟ منين جوك الفلوس هذوك؟ واش منين جوك؟ عملتهم بالشقلوبي ولا هبط عليهم السقف. هذوما يا سيدي رزق علالي تعب جاي فلوسي. فلوسك؟ من وقتاش يا خويا عندك فلوس انت؟ واش يا خويا؟ تشويت بالهريسه شوي، دبش تبقع بالزيت، ريحتي زفره بالعظام، جاك شوي. نقول شنو هذوك هما الفلوس مخبيت من خميس اختك؟ هاي الحمد لله كان عندك مخ. هذوما سيدي كنت مدرقه مع خميس، كلمتها البارح قلت لها خيتي بعثي لك الامانة، قالت لي في وسط البترينه في وسط القلصيطه، والقلصيطه في بكو الملح، وبكو الملح في السرة، والسره في وسط الخزانة، والخزانه في وسط الدار. يا ببيشش لغيم الفار. لغيم الفار؟ بعد لك يا ودي بسيفي نعمل كيفي. نور مغلل جبت من كل فلوس؟ الفهم اجي الفلوس. اجي يا ودي الفلوس خبيه، اجي تفسدها اختك مش هتوصل. ربي بك عليه الستر. اسمع جبالة، كان نهار لميت هكا فلوسات استحفظ عليهم، لما كنت انا عندي مشروع كنت تسمع بيه الدوخ. مشروع؟ وانت ماسك كويس مشروع؟ شو هذاك اللبسه وهاك الهايه وهاك الشعر. الفهم. وين القهوة؟ القهوة؟ هو اطلع من هنا طير لك باب، خش فيه مش فيه، في القهوة. راح جاي تلبس نتكلم فيك. زوم زوم كيف بقرة، راح جاي. اسف تفضل. مش كي محضر سلعتك اليوم، وش ثم وخي؟ كوجي ولا معيد وحدك؟ زوز غلطين. انا اليوم قررت باش نتكماسة. فاش تتكماسة خي؟ تتحفر على الجاز في المجازة؟ السيدي ماشي نصدم. في حيط ان شاء الله. انت عليه. اسمع يا الحلزون نقولها لك، انت حدك حد كعبه جاوي نفه بخور حر لبان بلاستيك العب نتاع الشلوه شليلقات نتاع فريد، لكن امور المشاريع هذه صعيبة عليك. سلم على يمك. ايه انا كرمي يا فاهم. انا الحسود فاوت.